حاسودي ترجمو أنت إجابة هردي حزين له أنت رجوم فترة لزخونة ديو وإذا أنا بدي بتقريني أسكومو شاقد زماسلو كم في زماسلو قالوا قدي سلنا في كيد هذا تقريني أنا مدحان لي قال قلعة كي ولده قلعة تكمنيو ولا هذا ترجم يقولون واتمالك أخوات دخلي عشرة أردت حق تولد في الجدار أنا حاولت كاسبتي حق تولد ما عاد تولد عشرة تولد عشرة تولد كرتي تولد هذا اللي مغلون أي تولدني أي تولدني ها أي تولدني ها تخيل كاس حاني كاتفا أي تولدني أنا قلعو سارة شدرابيت سارة أنا جايب لهم قلعو قال ملا تعبيت ميها قال ملا حد تأساس حد بدان شناوي قال هجي هذا يجيب لك مالكم نزي السوزير كفو خالقت بقى إن شاء الله أنا قال اليوم ذاك حرس قال ما يحفظهم قال يحفظهم كل يوم حب شيء زبل معناته عشي أخذ جناح حزبنا قال كم سمعني وشو دوني فضوا عينه زي ما أنا سألته أكيبهم كسر قال له إخوان بقى هو ذاك شيء أنا عرفت أكيبهم كيدا ما نامت عليه تسألي لهم زمان سألنا قصة أخنا قالوا ما يكلني مش أم تايزر راح بالكم قال لي إحنا هذا تعبي البوليتيكا بيزيح قبل تايزري هذا إيو حساد إيو عينو أيخ لولوني بقوا عيكونن أي تنحني حجز عاد تخيل ناس كانوا ولا نخلنا أبدي عاد نخت ملص أبينا من عادي أبناء كرناش الحدي ناي تصرفنا بركة أبناء شو عاد عزوا مدري نايزل عليه تخصص أبناء I don't know أدخل على رجال عادي زنبراي تقولون قال ماذا عبد الله خايف فما زي كان كسر كائنا عبد الله خايف صار إجف نوز ذكائنا بجوي عبد اللهم كلكم بس مجانا ديهم لك عبد خالا ديهم لك كرناشهم ديهم لك شو عاد عزوا ديهم نيك أنا نسا كسوسو كيس قال خنا دالوا لكم خلينا بقى براي لنا لكم قال لنا لكم دقدكم غرفلو وإذا بزنا إذا نسأل عدو قال ملك لكم بلوا قدوف اسمر أبدي نعم ندي خمسة نعم نسمر نعم ندي خمرة نعم المريض تعدوا لنا شابه نعم المريض تعدوا لنا نود ما لشاتر تايف شالي ها السوق ده فمو عزيز الله خايو سي عزيز الله خايو مثلا إسكان الله جنزب إسكان هدم حبا لو مي بروكي خلقها حريقة صبوق مرجع العجل موجود يبا الزارب يبا زربا لنا بقى غيرك بتحرينا خيط زارب حضرها فكسب أي موجود بقى يموجود يعني هنا قالوا لهم كلهم فلوتوا كان نسأل لهم ليه هادي ملو أزلي يقولوا ولو كيلو قال مده العجل موجود يبا زربا بقى لا تيلي كيد مساسو أستزارب برو كيد مساسو أستموتو ما بوس برو حجيزي حساد يدرس ملو حساد عين دنيز ملو حجيز انت قد شو هذا الدكتور كوين تسوق ما تسأل لك بيتو قوم له على فارس لزغنا لو قرص لزغنا بس نعو بروفايل كجورو دكتور هاتون دي بروفايل كجورو ويش دكتور يا بيج زلو قال زلو انترناشونال كوميونيتيز فلت كان انا ساكن دي شو عيب انا قاعد اسرع فلوك يا وجه انا بس ما قال لي بخلل تقدروا لهم حجزهم على شيء معواناتي قدفتهم قالوا زي حزبنا ملو قال مله زين هاي مدرك قداي باي بس عزيز دلو سوات ناس مع بيج زلو مالو تمرت زلو مالو قال زلو مالو تفضلوا ما في إلا ولو أنت قلنا نورا ملحس أراسينا ما هلا تحرياج طيب أنت هيك جبري اسمه هو ينخزاربي بس تشمه هو ينخزارب شابه زارب من الذي قال أي جنزب وسيدو منا جنزب سرقنا تديم جنزب إذا نامس تجنزب لودي كنانيسا بسرقة جنزب بروفايل يقول شركة زخرسس بقولي كاب حتى يسترا خبز مرة سجوا أب ناي تايش شاريتي بيقول لي بحالنا عادي إنجليز قاعد تعب بسرقة إذا خسسوا جي كنانيسا حنتي يوتيوب إذا ناي مسيو تا يوتيوب على الله تا يوتيوب ودنا نحن تبلشنا نودك زين نودك كبرت نودك مثل نودك جنزب نودك كلنا نودك تبلشنا تخصصنا نجاري نحن نودهم بر نودنا يلن نحن ذاك حرستو نودهم بر نودنا يلن ذاك حرستو نخدميت فجر سراغ ملا علي قول معك أي تولدوا تجاه وين هذين ولد هنا في السودان كما تكلمنا سهرة السودان مسكيناش سهرة سجلنا بحر سجلنا قلا سجلنا هنا كنا نفكرنا أنا السيستم ما يزعل لو قال عزولو تقول أنت تجرب أنت قبلها تنفو يمرج ما يكونون أبدي زي السيستم زي نايد عادي زي السيستم نايد عادي أخذ عملنا إلنا مدينة هيكون منا فينا قلت مدينة ها سريت هنقدر نحمشتين سريت نخلينا تاكسي نخلينا باس درايفر نخلينا لا سبيل اللي بتأخذ دوار نخلينا عندنا عبيت نخلينا كابين دخون وده حرساي كابين حمشت مويا سلسته مويا كومبليت جبري سلسته تاكسي زي زور وده حرساي يلا سريت ده يشرح بحرساي يلا
عبيد يسرح والحرس يلا أنا ليش أقول له أنت خذين بمويا درجة تماهيرو أي فلتني أمونني معهم كوارزيلكو أي كلني أنا أقدم إجزاء يشرب لكم هذا أقولكم كلهم سريت يسرح يلا دليفر إنه يسرح يلا تاكسي يسرح يلا كذا جاكم معانا نحن معاك كيلنا يا معاك أبغي نايا نحن أنا نفسنا قلنا جبر نقتلنا جماعة جبر خفينا لكن أنا مهر لنا قلنا مهر لنا حكمنا ما قلنا حجز هذه يزوارازه كم يجيروا وارازه كم يجيروا شوفهم جزانا بتجنانهم كتعملكم لكم يا ما فيكم ما يكون كتعملكم لكم ما فيكم سلذي إذا بسدت قال ملك تايم قصال قصقاص كدني كنسا كهادين كمتيكا من نصاص سوق كله شن شعته مثل ثمانية شعته تدي هذا لنا العاج كدني أنا هادين كان إحنا كنكرت الله يعني أنا بقول كيسي صار عاد إنجليز لا أسكت خلاص أنا بريء نيره أنا بكتاب دوات قاش نيره دسيت قدم نيره أنا دي خليني أكسر صان عنا قراونا كمرني صان عاي تقادلتنا سراويتنا تخالفنا له لما نبدي حقت كل تخالف له أستعس سقام عنكورو عتيق زلوا شعبيات صاحب تخالف له هاي صاحب تخالف له نفليبوس تخالف له فليبوس كو بارد ناچون وز خيسه واي صاحب أستعس كونم بشارة خاطر يسين فليبوس تخالف له إذا كلام فارغ بدفوه هو كلام فارغ بدفوه لعل أستعس دربايك مسكن حبوس دوارة اللي نعتحانهم جربارهم نقولهم زم تجادل في كلمة حامس جبره كم تأستعس يلا ها لذي كلام فارغ بدفوه ساكتي موني هنا ولا هنا نجم شفنا شراويتنا شفنا بوتاتنا قالنا هو عادن بقرا قالت إجابة ممكن تطوتينا نزارب أيقونن السوم إحنا خلنا خلوا له ما ينفع يعني إحنا سدتنيا كاسي كنا نسا سدتنيا لما نعقوبة لما نورق أساس أبغى ذاكرة حبيب زندر بنايوي الفير زندر بجنزب دك حرش زندر بلع زيناته ذكر خلوا له سب يلا ذكر خلوا له سب يلا نحنا كوم زجلجنا يقوم زعمنا يسب يلا عقد فلتو يعني هذا حرصه بس 50 نفس سكينة 50 أكاد تسجمت كمان عالي أكاد حمد كلام عالي قولي إيلو كمان كريه كاي كونس كالوت كيد بوفوها كمان يزيد تعرف زي أبو فنسب قتالو زين دار وزلنا حالات النتاوى يسلز قنا سووا تسلز قنا على الكل مرة يسلز قنا رديكم قناتو حزبنا إحنا مقالتي نتبنا حزبنا أمر نايكالسنا هاجرنا أمر نقول كسب نقول قال أيكون رديكم نقول كأنا تدلي بين انترتين كبر خلي بقى جيم تاشمو جيم ناس صوتكم قال لا صوتكم مسحاق فيديوهات ناس رحوا قال لا سرحوا بقى خمسناتو مش واحد تقرشير سدودلي توك سدودلي قال أخذ الغالي أيكون جيم كوميسي زلاقي ديو زتكم دي نقولنا زتكم نقولنا حبرا ودخلنا نجر مسرح يحيش نبل هنا على حواتنا نأمننا لمن إذا نأمننا هزبنا نأمننا قال نأمن هاجرنا عينا نأمن هاجرنا هزبنا كا أمانة خوف لنا نروح لنا بقى راح نقول أنت نحكي قرعي لو تعطينا لهم زيهم دلوا قلعوا زيهم دولوا دلوا قلعوا زيهم جزاروا بساتنا لهم كم زيارة صعودنا سؤالهم ناخذهم قومنا نأمن ذي تسعس ذي ساكت أي كي تقشر شيء لك بلو حسي كومو مجوز لي أمن يلم كومو عفاني والحد يلم إيش تطبيق حيش كذا قرائي تطبيق قصص إيش تطبيق يحيش إيش الأب صحيح خيره مزدك حرصت واسع نيرو حسا ما يحسبوا ما يسيوم حسا شهر في حلهم حسا عندك تشاسم كتلهم لا غير تحرقن قليل منها أجيب شيء تقرنا جاكون تقلي منك إذا قرأ له صح وأنا خمس زي بلو سانجي بلو بانجي بلو تراي معكورو كان شمل عليك قالوا بلاش ما فيه نعرف نتكلم جنزنا بين أنا نعمل زي بزلو جوبز أنا سجلونا قال من كان شقط قطع بلش أصلا حترجعنا قال من مو دولتنا مو ساكتنا مو موتاتنا مالتي هذا أمر دعوة جبنا دول دعوة حربنا دول دعوة تبعد دول تدارو أقاربوا وين أنا بروا أقاربوا زي أنت خلطة وده وشبع سبعة أنت دو قبله هاي بدي خبوي أبي سويت أنا لها بلو كان تكبر على خبره ودي تكبر بلو أبي اللي تكنزل لايك ستايل بلو هم بلو هنا طيب ترى أقول كل واحد فيهم يسبق هذا ورجع هذا كم كله يسبقه كات شاف مش يسبقه بتسيط كحدا يوم ولا كان رئيس بتسيط يوم كان شيء كايها كان رئيس بتسيط يوم كان الزمالة ضد شيء كايها كذا عرق سرائي كل سبقة الزهجر ما كلها تكون يعني ناتكم يعني بقصاتكم يعني
بسعيدكم كلكم كمعرفهم يعني لازم معرفهم تهدروا لكم سبحلا أجر أكل بزاي ودب أمامنا إلى سال هجرة وين كسرت أبد خل من هذا هجرة لعلي هجرة ولا لعلي بيد هجرة ولا لعلي حطهم هجرة ولا أنت زين هنا أكل بزاي الكلام السوق أنا وراد حماسين بلوا أو حتى تبي أو حتى تكسر الكلام كم بلوا زين ما حضر حتى جاي مع البيبي مكان السيف مع الهطوم مكان السيف كلها أنا أقول لنا لعلي حماسين هي اللي أنا وأنا لي حماسين كان دامي كان تبار إسقاط ماسمرة دجاج ماش حقوس هاو بوليو أبي قناريسا أبي إنتي تالو من فلتو قناريسا من فلتو نكارس من فلتو نقوجام من فلتو نأدرش من فلتو نشروس من فلتو إحنا تفكرنا يزقطال إحنا تفكرنا هنا ناس زينات الهنا طيب أنا لعلي حماسينا له لعلي حماسينا يالله كمثل أنا حماسين معي كمثل لهجاني حماسين كمثل للدنيا حماسين كمثل تبعتنا حماسين كمثل حلافنتنا حماسين معي مثل يس نودبل إيده حفظ يس هاي ودنا أكل بزاي ودنا يجنزي خبز بهاللون ودنا نبيها هاجري تودنا تجينا هنا أحوال أكون في كذا لذي هنا كليتنا نقرب يلا نسوي يلا قال من سيخان عقرب تقال سيخان عقرب قال سيخان يتقال استيو مع الأساس مع الفقيلو هذا عطاري مع كلام ساجد بقى الخبزي أدي الخبزي عليه الخبزي أو يدوم كيرو هنا عليه كده بسنا أدي كده بسنا سوي شيء كده بسنا كله كده بسنا تاي كده بسنا تقال ساجد welcome الآن اللون الهجر welcome قلنا خاصة نعم قلنا تعلو نعم قلنا تعلو نعم كوميو أنت يزكو خمزو كويو تاي ما ملكتك يزكو سويتو خمزي لا تاي نحس ناقله كرانيسا تتصل بالغنا كذا كل تمرج على كذا وي مش بهلاك عقوب جبر أو بزعبة ماستيشن بزعبة تنسي بزعبة أورويد زخون قلعو بزعبة استعمت أوازد بزعبة كذا بزعبة تزارف ويك حادث أنا ذن هناك هذا لنا نيتن تسعة عن هذا الشيء إيش كان هدم دقيقة كانت هوملس زي هابو وتما بعد الشيء هنا أجا خمسة شهابو أخلوي إذا هوملسي بحمسة غيرو نورحين بس أيضاً تعرف أبدا بوليتيكا إرترا قلمله بزير أنا دك حرستوت كن فرق أدري كن زاد كيف الهرتقال زي عدي أبسلت عنك تمس أو كورسخ تمس أيضاً زي أبدا مريت حرستاي تمس أي مصني هو زي فشتاي أنا مصني هو كنوا ذا أكو منا سجاب حنت بريت تفرنا نكالا شو كمينا ذكرنا نختي زي كلهم يقولوا له قول بزين كلهم تريوا لها زي كلهم توارا زي لهم لها نعوم الناس أب مشارعنا هنا برضو نعوم الناس أب ودب تزبيت كرينيا أنا خدختهم نواجه أكو منا سكحنت برتفنا أبدها خير هذا صح أبيك تكيد ويك فتخ أبيك تكيد مش أنا بمسمى معك رأي مش أنا بمرزة إنه أنا نأمن سبيل لك رجي نأمن سبيل لك ليه نحنا ما حبنا وعلينا نقبل وعلا لك تجسد أنا يكون كل نابلك زي أمون نقتل من كتل من قلب العيد عملناني سوري أي تعملناني أين قبرنا قام نبدأ حجي نذر دخون وتحرستاي دخون سبت حجي ولا أصمر عاو خلكم وعليكم تقولوا ما حبنا وعل قال كده نتايجي بتكنس نتايجي كذا وحد سكني سعوالا ما تيجي وبقبل إنه ترى جنزب هذاني كم يجرنا هم نبران تبرو كم يجرنا هذا تبديلنا كوينا تسري أنا كوينا تكلمنا كوينا لازم نعيد أي فوبرو لا I'm sorry كيف تقيم ده ترى وعزي بالله قال زي بالله نفسي تدور أين سداد never ترى كل شيء كنت إحنا تين هوار تدخل جزء بسنا قال أين تعملوا وإسلام بحث أساسي أرجع إنسان شو من نتحسن جبرنا عين وإننا أرجع حدر نوعي كل نجار كم يرى من أبيرنا كذا وتقبلوا كلمة والله شيء ترى واحد إنه thank you حتى thank you دهري كنا رسا step by step نكما قد استمعت المسوق بنا ترى هنا
أنا بك حرصت أمنتنا أنينا وجا خفيلنا we are proud بو وجا مفعل حفيرنا يفعلنا مسوا فريقنا يفعلنا كين موت كين بتل فريقنا يفعلنا كين السعر جن مرة ينفرح كين السعر مرة ينفرح كين السعر قاعد يكون ودبنا جف كده رأيك أسكن كينا وخين السعر حسابنا نمعوه ودابينا نمعوه ودبنا قلبتنا من إجينا جف كدلنا قلبتنا جف كدلنا رأيك أسكن كينا كينا بليتم بقصرين أعرف نحضرين الحين أنت دخلنا خا كانوا يجي لكم مسيا ما تحضروا أزدوا له بقى يس شو هادينكو أنا بالتلفزيون أقول عندنا هنا قالوا لي نزق دفعنا جالس كده أبغى العادي الراب ساد دخل خدا إيش هذا دخل خدا قالوا دخل رقم يكملنا هذا لا في التلفزيون يا إسرائيل الله بقى كيف كيف كبروا كيف مسرع واحد يدخل سكري أخذ إسرائيل الله كيف فعلها صار شو $10 كيف